أنا لا تتحدى بالمجال، اسمي بالساحة شلال، والنعماني مثل عقال وانتي تحت الكوفية. أنا بتغلب دلال عند الحطة والعقال، بإيد مشيل للبصال وانتي يا ابو الشبرية. الله يعينك، سيفك وين سيفك على اللافلين، غنينا لك حتى الحين وعن نوت الموسيقية. أنا شاعر بالوامة والمحبة لو ترسامة، أو طاير جنحي بالسامة، أو انتي بقعر المية. أنا بدي قصقص جنحانك قبل توصل عميدانك، أنا ناوي هدم كيانك ابقى نابل تكتيكية. أنا أغرم نازل ميدانه، أو دا يتغنى ألحانه، مش رايح يكبر نعمانه ويدعس على ال500. أنا 500 وعلى 2000، ولو بتوصل مليارين وما بتيجي حد الصبعين بتتلوى ايدي. العلد يطيب العبارة والمحبة بالإدارة، يا أبو سفينة من هارة أو إحنا من الطاير جية. أنا سفينتنا فوق المي وتوصلها خطي خطي، وسفينتكم بقلب الحي وسفينة ورقية. الليل بأرض الزلزالة والمحبة لو تنداني في التيم الدون النعماني، أو شي 1300. أنا غنيت لك عالبايات بأحلى لحن من الباقات، وحروفي صارت نوتات بالأرض العراقية. أنا بغني القصائد رائد عقبالي رائد، من قابل العهد الماجد وانتي بعدك زميرية. اتمحل عقبال اتمحل، وبتعرف نعمان الأول، أو قابل عيافة نوصل أو كونت تترجى فيه. القابل نوصل عيافة راح خلي دمعة شفافة، من عينه تنزل مزيافة يوم يتهدى لي. أنا لو وضع اسمي عالدوار علامي بين الشعار، واوعى تسمي له كيكار تنسى للعربية. أنا معتاد المنابر أو شاعر بالحكم وقادر، أو حطوني أول شاعر أو بيافا النصراوية. أكرم جايين ومتجلي ناوي عجناح يعلي، أنفو زي ثم الدلي قال زي منقار الرقطية. أنا كائن في الدلي يعني بالبن ومالجلي، مثل الذهب العصملي وراح تروى انت بإيدي. أنا علي لا تتمادى أو عضربي عم تتهادى، بدنا نشرب السادة أو على روحك يا بني. أنا أبو العباية والراية من بعد الراية، يا ممدج حداية أو جوات البلدية. شفنا عباتك عالميلين، الدنيا وين وانتي وين، نسينا للرافدين والأرض البغدادية. قلب المفيد المختصر أنا سلطان العبر، قلت له انزل على البحر خلي شو يعني المية. أنا يا أبو رمزي لاقيني والتقرير بتعطيني براس 12 مدينة أو الحروف الأبجدية. أي لما بتنزل على الميدان وقبطان قباله قبطانه، كنك هالليلي عيان أنا عيادي طبية. أنا يا سبحان دماغه صاغ، لكن من عند البلاغ أنا نعمل له تنظيف دماغ عخو حجة الماوية. أنا ادخل انتي عراسي ما ظني تلقى المآسي، تلقى فيه الدراسي والعمل الذهبية. ألا نتغنى الأربع شطرات، ويا أكرم يا بن قعوار رجال الواجب والنخوات، ومثل حلال مصا الليل نحيي للسادات، ومن يمين ومن يسار ونعتالي على العوبيات، خيالي ظهري المهار. أنا لابن النعراني باقات ونكللها بالأزهار، رجال الواجب والثابات وابن ثابت ما بينهار. اهدي من عندك وردات الباقات وكله أزهار، وإحنا في إلنا غايات ومثل الغيمة والأمطار. أنا ما راح نخلي في النيات، احنا معكم بالمضمار، أهلنا بعز وثبات ومثل حلال مصار. لا والزمن يبقى شتات، في اسم بيصبح عمار، نتغنى بطيب الردات وأعلى